لولا لطف من الله عز وجل كانوا المتآمرين والطابور الخامس مزروع في جسد الجزائر كانوا على وشك باش يوصلوا النتيجة تاعهم، باش يديروا من الجزائر سوريا ثانية ولا ليبيا ثانية. لا، على وشك. ولما كنا ننادوا بالطابور الخامس وردوا بالكم ما تكونوش وما تكونوش خبرجيه وما تكونوش كذا، يقول لك رجعونا العقود. ها هو السفير اللي كنت نحذر فيك منه واللعبه اللي كان يقوم بها هنا في الجزائر، شوف ايش راح يقول عليا اليوم. كناش غالطين وما زال الخطر موجود، مازال الناس يوريوهم العسل ومنين يطيح في اليد يلقى كل شيء قطران. اذا الخطر مازال موجود على البلاد. مانيش je caporalise pas les gens. الروح الوطنيه تخليك تعرف صاحبك من عدوك. انا عدوي ربما اهون لي من عدوي. L'ennemi d'un ennemi n'est pas forcément mon ennemi.